اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا غالبا في الدنيا كلها من طلبة العلم النبوي الشريف إلا علمته وفقهته ولا غالبا إلا علمته وفقهته ولا غالبا إلا علمته وفقهته ولا عالما في الدنيا كلها من علماء هذه الأمة إلا شرعت صدره وثبته ولا عالما إلا شرعت صدره وثبته ولا داعيا إليك وإلى رسولك خارجا في سبيلك إلا أيدته ونصرته ولا داعيا إليك وإلى رسولك خارجا في سبيلك إلا أيدته ونصرته ولا داعيا إليك وإلى رسولك خارجا في سبيلك إلا أيدته ونصرته. اللهم نحن عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم رفيق قلوبنا أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وقلوب آبائنا وقلوب أمهاتنا وقلوب أزواجنا وقلوب ذرياتنا وقلوب الأمة جمعا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم اجعلنا مصابيح التقى. اللهم اجعلنا مصابيح التقى. اللهم اجعلنا مصابيح التقى. اللهم اجعلنا سبل الهدى. اللهم أدبنا بآداب نبيك. اللهم خلقنا بأخلاق نبيك. اللهم اجعلنا ممن يتأسى بأسوة رسولك الأكرم. اللهم اجعلنا ممن يتأسى بأسوة الرسول الأكرم. اللهم اجعلنا ممن يسلم بسنة نبيك المصطفى المختار. اللهم اجعلنا ممن يسلم ظاهرا وباطنا ليلا ونهارا دقا وسرا وعلانية وجهرا سنن نبيك المصطفى المختار صلى الله عليه وسلم. اللهم هؤلاء طلبة العلم بطاعتنا. اللهم إنا قدمناهم إليك. اللهم تقبلهم بقبول حسن وأنبتهم نباتا حسنا وكسر فيهم أمثال أبي بكر وعمر ونشرهم مشارق الأرض ومغاربها وسهولها وحصونها وبرها وبحرها وسمعها وبصرها. اللهم اجعلنا هادين مهديين واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم واقية الوليد. اللهم تثبيتا ثبات سيدنا موسى. اللهم تفهيما فهم سيدنا سليمان. اللهم تفقيها فتأييدا. اللهم تفقيها فتأييدا فقه ونصر سيدنا وسندنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على النبي محمد وبارك وسلم وتهنى وضرب.